شباب الكل يطفي. ليش اخوي ليش الكل يطفي؟ طفي احمد شو طلعوا. انا هيك ما بزبط معي، ها؟ من الصبح للمسا تشتغلوا لي قطعه قطعتين. لك وكل الله اخوي، نحن من جماعة قهوة كبسة، نحن من اللي بنمزبز بالقطعه. ايش بقى ما بتعرفنا؟ لك ايش من جماعة قهوة كبسة؟ لك طلع ببتلي فيكم بالكبسه، ها؟ طلع انا هي كلها بدي امنع، بدي اشيلها الغيها. بدون قهوة؟ ايه بدون قهوة ما بزبط معنا الشغل. انت ما بزبط معك، انت ايه طفي وقلع اذا بدك، ما بزبط انت معك لانه انت مين معبرك؟ إيه انا ما عم بحكي معك اصلا، عم بحكي مع عبده، ها؟ تاكل هوا انت. طول بالك ملي معي وخلص قطعة، كمان يطلع خلص قطعة وحدة. يا دكتور تحكي معنا، نحن من الصبح بنجي بالعشرة ومعنا قهوة الكبسة، عرفت؟ بنشغل 10 قطع بنطلع، عرفت؟ وكل الله. والله لا ابتلي فيك وفي. ليش اخوي؟ لا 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 امرك امرك، طفي يا احمد طفي. عبدو بدي يضربني، عبدو عبدو لا لا عبدو اضربه خذه. وين قهوتي يا شباب؟ لا ما مين كبولي لك؟ طلعوا كبولي القهوة معلم، طلع كبولي القهوة.